السلام عليكم، ça va الاخوان؟ بخير، كلشي مزيان. كتشوفوا معنا واحد الموديل 6 متر و20، واغلبيه ديال الناس ما كيعرفوش الثمن ديالو، اولا كيمشيو كيشوفوا les modèles كيلقاو الثمن غالي، ولكن الاشكال اللي كيكون ما كيعرفوش كيفاش كيجي هز 6 متر و20، يعني مخدوم في الحيط. هنا في هاد القناة هادي كتقدم لكم موديل وكتقول لكم الثمن ديالو في السوق، واللي بغاة راه حنا نجيبوه ليه، ماشي مشكل، avec plaisir. وفي نفس الوقت كنقدموا لكم كيفاش كتجي هذيك la touche finale. بالنسبة لهاد الزليج هذا راه 60 على متر و20، compacto coupe laser ديال l'Espagne، كيجينا من شركة ديال ايكو سيراميك. وكيفاش كيجي في الحيط بالنسبة ديال la pose ديالنا حنا، يعني بالنسبة للخدمة ديالنا حنا، ها كيفاش كيجيكم في الحيط. كان معكم اخوكم، اعانكم الله. ما تنساوش les likes و partage باش المعلومة توصل للجميع. كان معكم اخوكم، الى الملتقى، تسناو الفيديو الجاي.